شو كيفنا اليوم؟ نه ما حدا له خلق يقوم من والله برد. والله اليوم عنا chapter 2 لتن قرايه، فهموا، مش نقرا بلا فهم، تفهموا بتقروا وبلا اصوات. يلا بلشوا قرايه. معي امتحاناتكم اللي بتشرف. صف! ليه؟ أنا شو قاعدة عم بعمل هون؟ ولهذه لغتكم العربية، لغة الأم، لغة الأصالة، لغة الخطابات، اللغة التي نستعملها عندما نتواصل مع بعضنا البعض. صف؟ ليه؟ أنا شو قاعدة عم بعمل هون؟ مش please بس لك بالفصحى، لك بالفصحى، بعدني عم بحكي بالفصحى. Guys، شو رايكم اليوم ننزل بار كابريس؟ كابريس كثير حلو، أنا كنت بكابريس، wow يعني weekend ايه weekend لا تكون هنيك كثير حلو. سمعت انه اهلاتك اتطلقوا، حبيبي انت ما تزعلي، كل العالم بتطلق، كل الدنيا بتطلق، بكره انت حتى حتطلقي، انا حاتطلق، الكل حيتطلق، اهلاتي مطلقين. لارا برافو، I like your boots, very nice، كثير حلو، كان عندي منه، رجعت اشتريت واحد قبل امبارح. Nice choice. 2x plus 6 4x minus 2 or please ركزوا لي على ال or minus. ما بعرف اذا عم تقشعوا، بس اقشعوا. Exam وين؟ Exam كله exam لبكره. سامي زعلان، هي رائف، okay. ميرا شعيب شعيب، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا باهل البقاع. ميرا عن جد يعني انا اقول علاماتك ليه هالقد عاليه، طلعتي من عنا من البقاع. برافو يا ميرا. انا من الجنوب. من الجنوب. اول ما بعرف انه من الجنوب. ساره.